تنبيه: هذا الفيديو يحتوي على وصفة بامية ليست على الطريقة العراقية الأصلية الكلاسيكية، فلذلك وجب التنبيه حتى لا أحد يقول لي هاي مو الطريقة الأصلية هيج. يابا شلونكم؟ بالبداية راح نحتاج قطع لحم غنم بيها عظم وكمية زينة من اللحم. طاوة كلش حارة راح نخلي شوية هواية زيت، نرجع نخلي قطع اللحم مالتنا ونخليها تلجع لجعة زينة. لازم الطاوة مالتنا جهنم. شو وقت نقلبها بحيث من تنحمس عندنا هالحمسة هاي الزينة يصير عندنا فد شيء اسمه مايرد رياكشن، واللي هو كرملة الشكر الموجودة داخل المكونات هذه. هذا اللون راح ينطينا نكهة لحم جدا مركزة حتى لو كانت كمية اللحم قليلة، وراح ينطينا فد نكهة جدا عميقة. واكيد لازم نحمسه من كل الاتجاهات ونحصل على نفس اللون هذا من كل الاتجاهات هذه حتى ما يصير عندنا همينة زفرة اثناء الغلي مال اللحم. هسه راح نجيب جدر عميق نخليه بصف الطاوة، وراح نشيل قطع اللحم مالتنا نخليها داخل الجدر. الطاوة هاي مالتنا ابد ما راح نغسلها. بالبداية راح نستفاد من الدهن مال اللحم اللي طلع عندنا، راح نشيله نخليه بكاسة ونخليه على صفحة. تشوفون هذا اللاجع عندنا بالطاوة هذا ذهب لا حد يذبه. راح نخلي فوقها شوية فلفل اسود مو مطحون نحمسه شوية زين. هسه راح نسوي في التكنيك اسمه دي جليز بالانجليزي. راح نجيب شوية مي نخليه فوق هذا اللجع ونبدي نحركه الى ان كله يفك عندنا ويصير عندنا فد مرق يخبل. المرق هذا يسموه همنا تكنيك الطبخ دي جلازاج. راح نشيله ونخليه فوق اللحم مالتنا بالجدر. هسه فوق اللحم راح نخلي فوقه كمية زينة من المي بحيث نغطيه تماما، ونغطيه ونخليه يغلي على راحته الى ان يستوي ويصير عندنا بيرفكت. هسه راح نجيب بصلاية بيضة راح نقطعها قطع مكعبات تكون حجمها شوية كبير. هنا أنا عندي فلفل أخضر بارد راح نقصه بهالشكل هذا، نطلع من عنده النوى هذا، بعدين راح ندوسه دوسة وحدة نفتحه قطعة شرايح بعدين قطعة مكعبات. هسه راح نرجع على نفس الطاوة هاي مالتنا اللي قلت لكم لا تغسلوها. تتذكرون الزيت اللي شلناه من اللحم راح نجيبه ونخليه هسه بالطاوة. راح نخلي فوقها كمية البصل مالتنا ونضيف فوقها كمية الفلفل الحلو، وبعدها راح نخلي فوقها ثوماية كاملة. اوكي هيج زين. وبعدين راح نخلي وياه ربع طن ثوم. هنا أنا عندي بامية مجمدة ذوبتها راح نخليها همنا فوق هاي المكونات، نبقى نرجعهم كلهم لجعة واحدة بحيث يبدي يطلع عندنا هذا المادة اللزجة من البامية ويصير عندنا البصل مكرمل ينطينا حلاوة تخبل. هسه أسفل الطاوة تشوفون شلون صار. هاي لجعة همنا تعرفوها راح نسوي لها ديجليز شوية مو هواية حتى نبقى نرجع بيها البامية مالتنا والبصل. بالوصفة هذه راح نستعمل تمن جوكر. هاي عائلة تمن جوكر عندهم مختلف الأوزان. هسه راح ناخذهم هذول نرجعهم مكانهم. هذا راح ناخذ نلعب بيه شوي اثقال. ايوه دا العب رياضه غير انا ما احكي. هسه راح ناخذ 8 جوكر ناخذ من عنده 4 اكواب 1 2 3 4. بالجدر راح نخلي شويه هوايه سمنه، بعدين نخلي 8 جوكر نحمسه حمسه زينه. اكيد لازم نخلي فوقها ربع طن ملح، شويه حركات مال نينجا، ونخلي فوقها فلفل اسود. الوزنة مال المي راح يكون عندنا كل 4 أكواب تمن نخلي فوقها 5 أكواب مي. بهالمرحلة هاي لازم نذوقه نشيك الملوحة مالته، لازم نحس بطعم الملوحة شوية زيادة لأن من ينطبخ راح يختفي بعد أكثر. أوكي هاي التمن دائما وزنوه بهالشكل هذا. راح نغطيه ونخليه يطبخ إلى أن يشرب مية ويصير عندنا تمن جاهز. نرجع للبامية مالتنا نشيك اللحم ما شاء الله مستوي. راح نجيب البامية والبصل والترتيبات نشيلها نخليها فوق اللحم. واكيد هاي الطهوة همينة راح نغسلها بالمية شوية نخليها يشتغلي حتى نشيل كل هاي اللزوجة نخليها داخل الجدر مال اللحم. بعد 20 دقيقة راح نفتحها نشيك البامية مالتنا تمام مستوية صارت تخبل بدون ما تتفلش. هسه راح نجيب شوية زيت نخليه بالطاوة تحمى الطاوة مالتنا شوية زين، نخلي كمية زينة من المعجون نحمسها. لازم يطلع عندنا غير نكهة وما ينطينا هاي الحموضة المطيبة. أنا راح أخلي فوقها فلفلاية صغيرة حارة تنطينا نكهة تخبل مو كلش حارة شوية حارة. هسه راح نخلي المكون السري واللي هو شكر شوية صغيرة بس يعادل الحموضة مال المعجون. اللي عندنا المعجون لجعة زينة راح ناخذ شوية مي من مرقة اللحم نخليه فوق المعجون نخلطه كلش زين نخليه فوق اللحم مالتنا. هسه هاي الطاوة نقدر نغسلها خلصنا من عندها. بعد ما نحتاجها نغطي البامية نخليها تنطبخ إلى أن يصير عندنا بامية تخبل. لا دقيقة نسيت، هسه لازم نخلي الملح آخر شي نخليها تغلي شوية ونذوقها. تمام بامية مالتنا صارت جاهزة. خلي شوية ناكل من التمن يعني صارنا ساعة نطبخ ومتنا من الجوع بعشان تمن. يبا يخبل بريحة هيك طيبة. جربوا وانطوني رأيكم. هسه حتى نسوي دلمية راح نجيب الخبز مالتنا ونبدي نثرده بهالشكل هذا. هسه راح نجيب صحن التقديم مالتنا راح استعمل هذا الطاجن راح افتحه اخلي بيه كمية الخبز مالتنا جوا. بعدها راح نجيب جدر البامية نخليه يم الصحن ونبدي ناخذ بالشمشة مرق مال البامية ونشرب بيه الخبز مالتنا يصير عندنا تشريب بامية. ناكل لنا خبزاية على السريع قبل ما احد يشوف. توب. هسه حتى نسويها الدمية راح نخلي فوقها تل تمن. يبا جميل جدا.
نرجع نجيب جدر البامية مرتلخ. هسه راح نجيب شنو اللحمات نخليها فوق الكل، وبعدها راح نوزع كمية من البامية على الأطراف، وأكيد لازم نشرب فوقها شوية مرق من البامية. يابا دليمية صارت جاهزة. يابا وأخيرا كملت الدليمية مالتنا. بسم الله. أوف. راح نجربها. شنو هاي الدليمية بالشوكة والخاشوقة ما تفيد. اللحم دايب، شوفون شلون حار نار. ناخذ لنا لحماية، ناخذ لنا وياها خبزاية مشربة بامية، شوية من جوكر، وشوية باميايات. جهنم. البامية تضرب بالدماغ فتشي، واللحم توب، والتمة حباية بحبايتها. يا جماعة ما احكي لكم. شكرا شركة مدى البلاد على السبونسر مال الفيديو هذا. تمن جوكر يخبل. عاشت ايدكم وانتم شكرا للمتابعة. ان شاء الله حبيتوا هذا الفيديو. في امان الله.